الصامصه كي نجي كي نطيبها نخليها تبرد وتتحط. وقتاش نواسيها، وقتاش شو يقولوا نعسلها، ولا كي نجي راح نستهلكها، كي نجي راح ناكلها. وكي نجي كيفاش نعسلها، باي طريقه، parce que هي مبسه كيما راكم تشوفوا، باش ما يبداوش يتكسروا هاد les bulles اللي خرجوا لنا، parce que هي كي تكون ناجحة يكون عندنا هاد المنبله كيما يقولوا، باش ما تخسرناش الصامصه. كيفاش نعسلوها؟ نعسلوها بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش ندير لها هكذا عسل، ويكون عسل ثقيل ماشي عسل مخلط مع مزهر ولا. علاش؟ parce que لو كان نخلطوا لها المزهر راح يولي عسل خفيف، يولي شغل شربات ولا، ومن بعد ما تضايليش، ما تشدليش هذيك الصامصه، ما راحش تشد لي. هكذا نديروا لها هكذا، ومن بعد نقطعوها من العسل ونستهلكوها. لو كان نحيها من الزيت، هي تكون سخونه، نديرها من الزيت في العسل، واش راح يصرى؟ حتولي humide، ما حش تشد، يا تنتكل في نهارها من غدوه ومن بعد c'est bon خلاص، ما توليش، تولي حاجة شغل عجينه منديه. ولا حنا صامصه نعرفوها بلي تجي croustillante. باش تقعد croustillante نقليوها على نار قليله وخلوها تبرد باش نعسلوها وناكلوها. Par exemple هكذا كيما هاك. نخلوها طول في العسل شيف؟ شوفي، تقدري تسقيها، كون تقدري تفرغي لها وتخليها شويه. العسل يكون دافي ولا بارد؟ لا، العسل بارد، العسل تاعك يكون بارد. بعدك تجبديها، ديري لها غير شوية pistache ولا على حساب واش عندك هكذا. الصامصه كي نجي كي نطيبها نخليها تبرد وتتحط. وقتاش نواسيها، وقتاش شو يقولوا نعسلها، ولا كي نجي راح نستهلكها، كي نجي راح ناكلها. وكي نجي كيفاش نعسلها، باي طريقه، parce que هي مبسه كيما راكم تشوفوا، باش ما يبداوش يتكسروا هاد les bulles اللي خرجوا لنا، parce que هي كي تكون ناجحة يكون عندنا هاد المنبله كيما يقولوا، باش ما تخسرناش الصامصه. كيفاش نعسلوها؟ نعسلوها بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش ندير لها هكذا عسل، ويكون عسل ثقيل ماشي عسل مخلط مع مزهر ولا. علاش؟ Parce que لو كان نخلطوا لها المزهر راح يولي عسل خفيف، يولي شغل شربات ولا، ومن بعد ما تضايليش، ما تشدليش هذيك الصامصه، ما راحش تشد لي. هكذا نديروا لها هكذا، ومن بعد نقطعوها من العسل ونستهلكوها. لو كان نحيها من الزيت، هي تكون سخونه، نديرها من الزيت في العسل، واش راح يصرى؟ حتولي humide، ما حش تشد، يا تنتكل في نهارها من غدوه ومن بعد c'est bon خلاص، ما توليش، تولي حاجة شغل عجينه منديه. ولا حنا صامصه نعرفوها بلي تجي croustillante. باش تقعد croustillante نقليوها على نار قليله وخلوها تبرد باش نعسلوها وناكلوها. Par exemple هكذا كيما هاك. نخلوها طول في العسل شيف؟ شوفي، تقدري تسقيها، كون تقدري تفرغي لها وتخليها شويه. العسل يكون دافي ولا بارد؟ لا، العسل بارد، العسل تاعك يكون بارد. بعدك تجبديها، ديري لها غير شوية pistache ولا على حساب واش عندك هكذا.